المحبة والصداقة. أنا مفاجأة ليك، واحد الشخص أصر أنه يكون حاضر في تغريدتك، مصر أنه يعبر لك على المحبة ديالو. أشنو رأيك ورأي جمهورنا؟ نمشيو ونستقبلوا بكل حرارة سفيان بحري. سفيان بحري أول مرة في تغريدة الليلة. مساء الخير عليك. مساء الخير عليك، مرحبا بك. الله يكبر. وأنا كنقدمك قلت باللي كنت مصر أنك تكون حاضر في تغريدة رياض العمر، علاش؟ بصح حيت رياض الأغنية ديالو كنت سمعتها يعني هذه مدة ديال الصحراء ديالنا، أغنية زوينة بزاف. وكان عندي واحد الصديق ديالي قلت له voilà راه كاين واحد السيد ماشي مغربي ولكن دار واحد الأغنية زوينة بزاف على الصحراء. قلت له شكون؟ قال لي راه هذا كنعرفو صديق ديالي. اييه. هذا السيد هذا توفيق الدباب، وعرفني على رياض. قال لي voilà راه صديق ديالي. تما بدات معرفة ديالي مع رياض. واليوم ماشي قبل قال لي هذا توفيق الدباب يعني الصديق المشترك بيني وبينه. تحية توفيق. الله. قال لي راه السي رياض قال لي عنده واحد émission في تغريدة. قلت له انا ديك الغنية كتعجبني بزاف يعني لواحد الدرجة كبيرة، يعني كنسمعها لحمي كيتشوك عليا. قلت له donc ضروري بغيت ندير له مفاجاة ونحضر في بلاطو تغريدة باش نقول له قداش هاد الغنية كتعجبني وقداش يعني هاد الغنية زوينة بزاف. منورة. شنو رايك في المفاجاة؟ عن جد شرف كثير كبير لإلي. سفيان شخص كثير طيب، وتوفيق فعلا توفيق حبيب قلبي اللي دايما بجنبي وعم بتابع معي ال community management، الشاب اللي كثير شاطر وذكي. وفعلا انا بقدر له كثير هالخطوه اللي عملها لما جمعنا انا وخيي سفيان. وقت اللي حكاني وانا قال لي سفيان البحري، قلت له هالاسم براسي ايه. قال لي فوت على ال social media وفتش عليه. اسم حاضر بقوة في مواقع التواصل. لما فت على ال social media وشفته مين والموقع تبعه وشو بيعمل، قلت له wow عن جد حدا الي الشرف اني يحكيك ويقول لك انه غنيتي عجبته. وفعلا خلقنا لقاء من فترة، بس انه تيكون سفيان اليوم. هو مادام سفيان جا ونورنا وكان مصر انه يدير لك المفاجاة، شنو رايكم بلا ما نطولوا عليه نمشيو ونهديو الصحراء ديالنا؟ معلوم. شكرا لك سفيان لانك شكرا. merci beaucoup. وهذه اول مرة يعني اول مرة في التلفزيون. اول مرة في التلفزيون. شكرا لك. كنبغيش نهضر ولكن هذا شرف لنا سفيان. شكرا لك مرة اخرى. الصحراء ديالنا ورياض العمر في تغريدة ليلى.